اليوم؟ أنا فاطمة من قناة فاطمة FCB. الفيديو اليوم راح يكون عن أسئلة لو خيروكي اللي سألتوني إياها بالفيديو اللي ثالث، يعني مو ثالث فيديو، أنا نزلت قبل فيديو بعد فيديو لو خيروكي، قلت لكم اسألوني بي لو خيروكي، نزلت بعد مالت أشياء اشتريتها وكيفية استخدامها. فهسه راح انا انزل لكم هذا الفيديو بعد ما راح اكمله عن اسئلة لو خيروك، اجوبة عن اسئلة لو خيروكي. هاي اني هسه كتبت انا الاسئلة مالتكم بالدفتر هذا مالتي، هذا انا سويت هذا الدفتر، زينته وهيك، هاي من ورا وهاي هيك من قدام، هاي من ورا وهذا من قدام. انا هذا جيب اخلي بيه يعني اشياء من بينه، انا مخليه بيه دفتر صغيروني وخاله بيه sticker note هيك مثلثات، يعني شلون الفواصل اخليه بدفتر، هنا sticker note، هنا sticker انا سويته بس ما فشل اصور، ما اسوي سكوت، ما اكتب الاسم، اشياء حلوة. يلا خلونا نبدأ بالسؤال الأول. السؤال الأول من علا ستارز، مثل ما قلت لكم السؤال الأول من علا ستارز، هي صديقتي طبعا، هاي علا، أنا أعلمها العلا، العلا أقصد. لو خيروك، تقول لي لو خيروك تاكلين بيضة نية أو شطة حارة؟ ايش قلت لكم أنا؟ مو قلت لكم لا تدخلون شطة الحارة؟ لا هاي ولا هاي، اثنيناتهم ما أحبهن أني. وبيضة نية أصلا أنا أموت على البيض، بس ما أطيق إنه أكلها، أصلا ما جربت إنه آكل البيضة نية إني بدون ما أقلها أو أسلقها أو أي شيء أسوي بيها، فما أجازف. السؤال الثاني يقول لي من أمونة، أمونة لو خيروك تشيلين صرصور أو تضربي أمك كف؟ أتمنى تقولي لي. اسمي أماني، اسمها أماني مثل ما دا أقول لكم، وهي تقول تشيلين صرصور أو تضربين أمك راشدي. أنا راح أقول لكم أشيل صرصور، بس حاليا إحنا بيتنا ما بيه أي صرصور، الحمد لله والشكر. أنا أصلا أموت أو أخاف من الصرصور، فما أتوقع إنه أشيله، هم زين ما عندنا صراصير بالبيت. يلا السؤال الثالث من تعلم بنفسك فا، تعلم بنفسك فا، هاي شلون دبروا هذا ما أدري. يلا خلونا، يقول لو خيروك تاكلين صحن رمان مجمد ولا تسكري قناتك؟ please جاوبي على سؤالي واذكري اسمي. اسمها مريم. okay، تقول لي تاكلين صحن رمان ولا مجمد ولا تسكري قناتك؟ انا اكل صحن رمان، بس هسه انا عندي صحن رمان وفردته وهاي، بس ما عندي مجمد، فراح اجيب شيء عمود اكله قدامك، بس مو مجمد. okay يا مريم، هذا الصحن مالت الرمان ما راح اكل كله، راح اكل لي خاشقتين يعني قدامك، ترى هو بارد صار 3 ايام بالثلاجة، ما تتوقعون احنا ابدا مو اصدقاء الفواكه، بس نجيب شو نسوي. وهاي الخاشوقة، يلا راح ابدي اكل. طيب هاي 3 خواشيك، راح اكل بعد 2، مصيرين 5 خواشيك. هسه كمان كان صار عندنا 5 خواشيك، اكلت هسه اني من الرمان. هسه خلصنا مال تعالى من نفسك اللي اسمها مريم. راح نروح على السؤال الرابع، من عالم البنات، تقول لو خيروك تاكلين ليمونة كاملة أو شطة حارة؟ أكل ليمونة كاملة. هذا السؤال الأول. خلينا نشوف عندنا ليمون ولا لا. والله يا عالم البنات احنا جدا اسفين، بالبيت ما عندنا ليمون وشطة، احنا اصلا ما نجيبها بالبيت لان اصلا احنا ما نحبها. okay خلينا نروح على، بس لحظة، خلينا نروح على الشغلة اللي بعدها. هي قالت لي لو خيروك 2، لو خيروك تتركين قناتك او تاكلي ملعقة ملح. ملح ليش؟ لا ما راح اجازف، ما راح اكل، اصلا ما احب الملح، احب الحامض، احب يعني احب اللي حار، بس ملح يلا ما احب الملح، لا sorry ما راح اقدر اجاوب على سؤالك. السؤال الخامس من احمد FCB بالانجليزي، هذا تقول لو خيروكي شنو هاي؟ لو خيروكي تشربين glass بيبسي بدقيقتين او تاكلين موزة. اكل موزة. قلاص بيبسي احنا اصلا ما نجيبه بالبيت، لان ترى يعني تركنا هالايام من وراء الامراض اللي سووها والهاي، وخاصة مرض الكوليرا. فراح اكل موزة. هاي الموزة، مو كمان ما احب الفواكه، صار لها اسبوع، شلون صار شكلها؟ يلا ما يخالف، خلينا ناكلها خاطر احمد. يلا حنفتحها. كملها وارجع لكم. فقط عندنا هالقد، نكمل. هسه انا كملت هاي الموزة، خلينا نروح على السؤال الاخير، السؤال السادس اللي هو السؤال الاخير. يقول لو خيروك تاكلين بصلة او ليمونة؟ هاي من قناة فيل فيل. بصلة او ليمونة؟ ليمونة. انا اكره شيء اسمه بصل، بكل شيء اكره شيء اسمه بصل. عندك من شيء اسمه بصل بالاكل، بالشارع، حتى اذا شفته قدام عيني اقوم ادمع واختنق وهاي، فيعني انسى الفكرة، فراح اكل ليمون. بس انا قلت لكم احنا ما عندنا ليمون بالبيت. طبعا انا اسفة جدا للاشخاص اللي ما قدرت اجاوب على اسئلتهم، يعني جاوبت اني بس ما قدرت اسويها كفعل، لان اكو اشياء ما موجودة عندنا بالبيت، واكو اشياء ما اقدر اصلا انه اسويها، فانا جدا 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 اسفة. بس هي هاي الاشياء. وعلا انا على مش علا، صبري لي القاش بالمدرسة باكر، يوم سبت انا اصور لكم هذا الفيديو. ان شاء الله خميس الجاي اذا يعجبكم اسوي لكم فيديو عن روتيني، عمود اروح لما شلون اروح المدرسة واجهز روحي. كتبوا لي بخانة التعليقات. واحب اقول لكم معلومة واحدة، انه احنا دوامنا ظهري، يعني اذا تريدون اسوي دوام ترى اسوي لكم فيديو كدوام ظهري مو كدوام صبحي، okay؟ بس هاي الاشياء اللي حبيت اقدمها لكم بهالفيديو. يا رب تكون عجبكم الفيديو، واتمنى انه ما اكون زعلت اي احد، واذا ضاج اي احد مني فيعذرني، وانا جدا اسفه. بس هاي الاشياء اللي حبيت اقدمها لكم بالفيديو، يا رب يكون عجبكم. اذا عجبكم سووا لي ال like وال share وال subscribe. يلا bye. ها قبل اشكركم على ال 41 مشترك بقناتي، يا سلام. يلا bye بنات.